Hello. مين يا صاحبي؟ بعت لابراهيم ياخد المشكل جبل. بعت لابراهيم. الو مين اللي جنبك ده يا اخي؟ هو كم من ده؟ الو اما عم ده كم من ده بقى؟ انا وصلنا على مرة كل حته بره كم انا على مرض ده بتقول لي شوف رقم مين ده عايز واحد كوردون والله احمد جرجنا عليه امبارح جوه حاجه ايه؟